السلام عليكم. يعني بخصوص مباراة الأمن الوطني وملء استمارة الترشيح، يعني كاين الناس اللي كيوقعوا لهم مشاكل، يعني في كينساو رقم التسجيل، يعني ما كيحملوهش، ولا يعني كيوقع لهم شي خطأ وما كيتمكنوش يعني انهم باش يحتفظوا بالرقم التسجيل، ولا كيتوضر لهم ولا الى اخره. فالحل هو انهم يدخلوا البوابة، يمشيو يعني للتتبع طلب التسجيل كما كتشوفوا، يعني باش يحصلوا على كود جديد. يعني كما كتشوفوا هنايا، يمكن للمترشح استرجاع رقم التسجيل عبر الدخول إلى تتبع طلب التسجيل ثم الضغط على زر نسيت رقم التسجيل. كما كتشوفوا هنا، كتجيو يعني الخيار ديال تتبع الطلب، كتجيو هنايا كديروا نسيت رقم التسجيل. هو كاين هذا الخيار هنايا كما كتشوفوا، كتكليكيو عليه، وبعد ذلك يجب على المترشح ملء البيانات، انظر النموذج أسفله، والضغط على زر استرجاع رمز التسجيل. كدير هنايا، كتجي كتعمر هنايا رقم البطاقة الوطنية ديالك كما كتشوفوا هنايا، وكتعمر هنايا يعني نوع المباراة اللي دفعت لها، وكذلك تاريخ الازدياد، ويعني الاسم الشخصي والاسم العائلي ديالك، يعني كتعمر ذاك السؤال اللي كنت جاوبت عليه في ملء استمارة الترشيح. ذاك السؤال اللي كتكون جاوبت عليه كتولي تجاوب عليه هنايا، وكتعمر يعني هذا الكود الظاهر امامك في الصورة، وكتجي هنايا لهاد الخانة، كدير زر نسيت رقم التسجيل، وكدير هنايا استرجاع رمز التسجيل، وكيجيك يعني رمز التسجيل ديالك اللي نسيت او توضر او الى غير ذلك. فهذا هو اللي كاين.